البنات كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. اليوم نهار جديد وانا رجعت عاوتاني الروتينات. المهم الحمد لله وليت لاباس. صافي صراحه واخا متقله شويه، ما كنقدش نوض، ما كنقدش ندرج، مي المهم الحمد لله ما بقيناش كيف كنا. دابا يلا لقيتوني جمعت هكا بيت النعاس. جمعت الروينه فين كنا ناعسين. امام طبعا دفقت معاه السبعة وجدت لجاد الغدا ديالو، صيفطتو للمدرسه ديالو. راكم عارفين الصراحه ما قدرتش نصور لكم. راكم عارفين كنفيق الصباح بكري، ما كنقدرش نركز مزيان. المهم فطرت ووجدلو الصراحه باش ما نكذبش عليكم نكون صريحه معكم، عي كنصيفطو للمدرسه كنرجع الناس. صيفطو مع 8. المهم دابا راه 9 ونص، غتكون شي 10 دابا. يلا جمعت بيت الناس، غندوز نجمع ديك الروينه ونشوف شي حاجه نفطر بها ونرجع لكم. المهم دعوا معايا البنات بالفكاكه، اختكم ولا متبقاش في الكرش قد شوفوا. المهم لبست ملي كنوض النعاس صافي كنلبس عليا غير بحال هكا شي حاجه خفيفه، حتى كنسالي الروينه وكنسالي الشقه وكنسالي كلشي. عاد صافي كنخوي عليا شويه الماء وعاد كنلبس حوايجي وكنتسنى جال حتى يجي. بقاو معايا البنات، انا اي حاجه درتها اليوم غنشاركها معكم ان شاء الله. وهنا البنات جيت كيف ما كتشوفوا كنوجد الفطور. المهم غادي نعصر غير الليمون وغادي نشوف شي حاجه ناكلو مع الليمون. الصراحه اتاي البنات ولا كيدير ليا الحرقه، واصلا الطبيب منعو عليا قال لي فهاد الفتره ما تبقايش تشربي اتاي. موالفه كنشرب الحليب، ولكن اختكم ولا فيها العجز. عرفتي راه ولا فيا واحد العجز، ما صافي ما بقيت ما كركراش نبقى ناعسه النهار كامل ما ندير حتى شي حاجه. ولكن الظروف والدار خصك ضروري تنوضي تحركي. ما بقيتش كنقدر نخرج، يعني حتى الحانوت ما بقيتش كنقدر نمشي ليه باش نجيب الحليب. داكشي علاش فضلت قلت صافي غادي ندير عين الليمون هكا ونفطر به. صراحه ما بقيتش قادره. المهم البنات انا غادي نعصر الليمون، غير هاد العصاره البنات صراحه كتنفع احسن من ديال اليد. كتبقاي تعصري بيديك ويديك كضراك ولا شي حاجه. المهم هادي كتحطي الليمون وصراحه كتعصر مزيان مزيان. هنايا كاكويس درت فيه غير شويه ديال السكر، ما بغيتش نكتر. وهنا نحط شويه الحلوى. صافي اختكم كتموت على الحلاوه. صراحه عزيز عليا ولات عزيز عليا هكا ناخذ شي حاجه حلوه نفطر بها. حيت كيطيح ليا الطونسيو، داكشي علاش كنقول ناخذ شي حاجه حلوه كتخليني واقفه بحال هكا. المهم البنات انا غادي نفطر ونرجع لكم باش نجمع ديك الروينه اللي عندي في الدار. عندي الدار مرونه بزاف. المهم بقاو معايا. وانا البنات بعد ما جمعت الدار وجمعت الروينه، جمعت الروينه ديال الصالون، شطبت صافي وجيت هنا. بغيت نشارك معكم واحد الغديوه. غادي ندير مخيمرات معمرين غير بالكبده ديال الدجاج، الكبده والقلب وديك القنصه ديال الدجاج. صافي غادي نعمر بهم مخيمرات. وقلت علاش لا ما نشاركش معكم هاد الطريقه. الصراحه كتجي ساهله وصراحه كتجي بنينه. انا كنفضلها على الكفته ولا داند وكلشي، انا كتعجبني بهاد الطريقه. صافي قلت علاش لا ما غنشاركوش معكم، حيت ما بقيتش الصراحه كنقدر ما بقيتش كنقدر هكا ندير شي غدا ثقيل ولا شي حاجه نتغدى به، حيت غير بوحدي في الدار. ما رجال ولا كيمشي مدرسه، راجلي ما كاينش في الخدمه. صافي كنفضل ندير غير هكا شي حاجه خفيفه ناكلها، حيت صافي ما بقيت لا طاجين ولا الكوكوط ولا اي حاجه طيبتها ثقيله ما بقيتش كنقدر عليها. ما بقيتش صراحه بعض المرات كندير بناقص من الغدا كاع. كنطيب غير شي حاجه خفيفه عوض ما نوض نطيب طاجين ولا نصايب شي حاجه. والله يسمح لينا من الوالدين وصافي. المهم البنات انا هنا خديت الفلفله، عندي وحده هنا حمراء وحده خضراء. نتوما البنات اي فلفله متواجده عندكم ديروها، ماشي بالشرط تكون عندكم الفلفله الحمراء والخضراء. عندكم غير الخضراء بوحدها ماشي مشكل، عندكم الحمراء ماشي بوحدها ماشي مشكل، عندكم الصفراء اي فلفله عندكم تقدروا تستعملوها. ماشي بشرط يكون عندكم. كون بغيتو ديروا البصله، بغيتو ديروا اي حاجه، انا كندير غير الفلفله ومطيشه هكا. غادي نقطعهم هكا مربعات صغار باش ما يهزوش ليا الطياب دغيا يطيبوا، حيت غنطيبهم غير في هكا في كاسرول.
غادي نقطعهم هكا رقيق وغادي نستعملهم. هاد الاكله الصراحه، هاد الوصفه البنات كتجيني انا ساهله وكتجي لذيذه، والله الا كتجي لذيذه، غير جربوها ما غاديش تندموا عليها، وشي حاجه زعما متوفره في الدار. كناخذوا الدجاج كيبقاو لينا دوك الكويدات ديال الدجاج ما كنعرفوا ما نديروا بهم. بعض المرات ممكن طيبهم، كاين اللي ما كيبغيوش في الطاجين، ما كيبغيوش هكا في المرقه، ما كنلقاو ما نديروا بهم. هاد الطريقه زعما مزيانه، عوض ما نعرفوا ما نديروا لهم، صافي غنعمروا بهم الخمرات وغادي نتغداو بهم ولا نديروا بهم الكوتي ولا اي واحد شنو كيبغي. هكا البنات بعد ما قطعت هاد الفلفله ديالي خديت كاسرون. خذوا نتوما اي حاجه غطيبوا فيها جميله، اي حاجه كنتو بغيتو طيبوا فيها غادي ديروها. هنا خديت مطيشه هي وحده، تكون هكا كبيره شويه، غادي نغسلها بعدا مزيان هو الاول، وغادي نقيها. ما غاديش نحك هاد البنات، غادي غير نقطعها غير طروفه بحالها، نقطعها طروفه زعما ما غاديش نحك داكشي باش غادي نقيها. كنفضل نخليها هكا عوض نحكها، حيت حكيتها كتذوب وانا بغيتها تبقى باينه. غادي نحيد هاد القلب ديالها هو الاول، وغادي نقطعها. ما غنحيد لها كيف قلت لكم لا زريعه لا حتى شي حاجه، حيت بغيتها تطلق ليا داك الماء ديالها باش طيب ليا فيه الكبيدات ويطيب ليا فيه ديك الفلفله. وغادي نزيدها فوق ديك الفلفله اللي قطعت، وغادي ندوز بالنسبه هنا البنات راني كنغسل في الماعن اي حاجه قطعت فيها، اي حاجه درتها حيت لافابو حدايا صافي دغيا كنغسل كنرد باش ما يتجمعوش عليا الماعن ونعجز عليهم. داكشي علاش اي حاجه خدمت فيها كنغسلها ونردها بلاصتها. وهنا البنات غنزيد عطريه، ندير خرقوم عرق، ندير انا الخرقوم عرق غير شويه، غير راس المعلقه ما غاديش نكثر. غادي نزيد الزنجبيل، وغادي نزيد البزار اللي غنكثر شويه، غندير هكا شي نص معلقه. المهم بالنسبه للخرقوم درت غير راس ديال المعلقه ما كثرتش. غندير دابا التحميره. بالنسبه للبنات اللي بغا يدير الحار الهريسه ولا السودانيه يزيدها، انا ما غنزيدهاش حيت غادي نخلي لولدي منها، داكشي علاش. هي كتجي صراحه بالحار زوينه، كتعطي واحد اللذه زوينه الهريسه. غندير هنا مطيشه الحك، غندير غير معلقه هكايا صافي. وهذه غادي نعاود نسدها وغنخشيها في الفريزر باش تبقى ليا مزيانه. ملي غنبغي نجبدها عاوتاني غادي نجبدها ونستعملها. الا درتها دغيا كتخسر، ما كتبقاش مده طويله في الفريزر، كتبقى مده طويله. دابا غنزيد زيت البلديه، غنزيد الملحه البنات كنديرها في هاد لي بواط اللي كنت واخده من بين، واخده 3 صراحه عمليين وزوينين كيهزو بزاف. وحده دايره فيها الملحه، ووحده دايره فيها الثومه، والثالثه دايره فيها كنور. كيجيو فيها هما غير 3. ديجا شاركتهم معكم ملي خديتهم.
غادي نقي واحد الفص ديال الثومه غير واحد، وغادي نحكو فوق هاد العماره ديالي. بالنسبه للناس اللي عنده قزبر ومعدنوس، انا نسيتو الصراحه، نقلب الثلاجه لقيتو ما بقاش عندي، نسيت ما جبتوش، داكشي علاش درت غير فص الثومه. اللي عندكم ديروه. وهنا البنات غنزيد ديك الكبيدات كيجبتهم ديال الدجاج، غسلتهم بالماء والخل وقطعتهم مقاطع صغار. هنا غنزيد الروز ديجا سلقته البنات، هكا سلقته. غادي نزيدو باش ما ينشفش ليا الطياب، راكم عارفين الروز فيه الطياب، داكشي علاش كنسلقو. وغادي نديرو فوق البوطه. اول حاجه غادي ندير هي غنزيد الماء، ما غنزيدش بزاف، غنزيد هكا شي نص كاس، ما غاديش نكثر. وغادي نديرو فوق العافيه، ما غنديرش العافيه نشمه، غنديرو العافيه هكا قليله، ما غاديش نجهد عليه العافيه باش ديك مطيشه تطلق ليا الماء ديالها حتى هي، وفلفله والكبيده كيطيبوا. كيجيب لكم الروز راه ديجا طايب، مطيشه دغيا كطيب. وغادي نرجع. المهم اللي عندي انا هنا البنات لقيت عندي غير هاد الزيتون الحار، ما حارش بزاف، غير شويه، وفيه ديك الخضيره. غادي نزيدو حتى نشوفها قربت طيب، عاد غنزيدو. نتوما اللي عندكم الزيتون مقطع ديرو، انا صراحه ما بقاش عندي متوفر، داكشي علاش ما درتوش. المهم البنات بقاو معايا، انا غادي نكمل. المهم هنا البنات عندي مخيمرات، هاد المخيمرات صراحه كانوا عندي في الفريغو، ماشي عاد صايبتهم، صيفطاتهم ليا ماما، هكا غادي غير نسخنهم ونعمرهم، يعني كان عندي فريغو ماشي صايبتهم. كيف ما كتشوفوا البنات، هذه هي العماره اللي قلت لكم. ها هي درتها طيب غير نار قليله، درتها غير في البوطه الصغيره. وغنمشي البنات نجفف. انا ديجا جمعت الدنيا، غادي ندوز واحد الشفيفه خفيفه ظريفه هكايا بالزربه، ما غاديش نحك وندير التيد والماء وجافيل وداكشي. غادي غير ندوز بحال هكا الجفيفه من الفوق، هكا الزليجي من الفوق، حيت صافي وليت كل صباح كنوض كنضرب الجفيفه خفيفه باش تبقى الدنيا نقيه. هكا كندير غير شويه ديال سانيكاو وكنزيد عليه الماء صافي وكنبدا نجفف. المهم هذه صراحه عمليه وسهله، يعني هكا ندوز الجفاف بحال هكا صافي وكنبقى نعصر، يعني كتجيني هذه كنعصر وكندوز، كتجيني سهله احسن من نبقى نتحنى على الجفاف ونعصر ونشف ودير هكا. هذه كتجيني صراحه سهله. ماما دوزت شفيفه خفيفه ورجع لكم. المهم البنات انا رجعت لكم صافي، دوشت وبدلت عليا دابا غير نشف شعري وغادي نمشي صافي. بقى ليا قلت لكم قلت لكم غير نشف شعري صافي وغنمشي نرتاح ليا شويه حتى نرتاح شويه حتى يقرب يجي جاد. المهم انا غنوريكم هذيك العماره ديال المخيمرات كيف ولات. صراحه ما فيا لا جوع دابا لا حتى شي حاجه، غنتسنى حتى يجي جاد وغندير هكا غدا وكوتي وشي حاجه. ما فياش الجوع، قلت حتى يجي جاد كيجي مع الربعه، عاد غادي نتغداو وندير ليه كاسكروط وكلشي. البنات المهم هذا هو الماكله ديالنا بعد ما كطيب. ها هي هكا، خليوها حتى كتشرب مزيان ونزيد عليها الزيتون الحار. وهنا هاد المخيمات غادي نسخنو هنا غير في البريصه، ما غاديش ما غاديش نشعل المقله ولا شي حاجه، غنسخنوها في البريصه ونعمر. المهم جات راه جا وصلت الربعه. انا قلت لكم غنوريكم ساعه مشيت كيت ليا شويه ارتاحيت هكا، كنشد التليفون كنشوف شويه التلفازه شويه. المهم حتى جات دابا غادي ندير المخيمرات نسخنهم ونعمرهم كيف قلت لكم غنسخنهم. المهم انا ديجا مصايبه العصير، انا غسلت ديك المعينات اللي جاب جاد ورجع لكم. انا غنسد الفيديو هنا وغنقول لكم بسلامه عليكم. ها هو جاد
صراحه ما بقاش كيجلس، كيدور غير كيدور غير كيدور، كلشي اللعاب ما كيتجمعوش عندي، درنا كيشتت وانا نجمع ويشتت. المهم راكم عارفين الدراري الصغار البنات. واخا ماما غادي نسد الفلوق البنات هنا وغنقول لكم السلام عليكم. وماذا هو الروتين ديالي هكا صافي. غادي غير قلت لكم كنسخن دوك المخمرات غادي نعمرهم ونتغدى، ومن بعد نغسل دوك المعينات ونمشي نتكا. هادشي اللي درت اليوم صافي، حتى يجي راجلي في الليل غنشوف واش غندير العشاء ولا ما غنديرش. المهم على حساب، هو صراحه ما كيبقاش كيبغي العشاء بزاف، ولا كيقول لي صافي ماشي مشكل ما قدرتيش ماشي مشكل ما ديريش. داكشي علاش يا كيتعشى برا يا كيجيب شي حاجه هكا للدار نتعشاو بها مجموعين. المهم انا ما صافي هذه هي الماكله ديالي، غنحبس ما ناكلش بالليل حيت في الليل كتشدني هذيك الحرقه صافي وما كناكلش. المهم البنات نسد الفيديو هنا ونقول لكم السلام عليكم، تلاقاو فيديو جاي ان شاء الله. يا السلام عليكم. تنساوش تفعلوا الجرس وتضغطوا على والله توليت كندخل ونخرج في الهضره. المهم السلام عليكم.